عمرك حسيت بوجع أو ضيقة أو خوف من حاجة عمرها ما حصلت لك؟ إحساس تقيل كده ملوش أي مبرر منطقي في حياتك. إحنا دايما بنلوم نفسنا ونقول إن إحنا اللي حساسين بزيادة، بس العلم مؤخرا كشف حقيقة هتغير نظرتك لنفسك تماما. ماذا لو قلت لك إن الخوف اللي جواك ده ممكن ما يكونش بتاعك أصلا؟ في علم جديد اسمه علم التخلق أثبت إننا زي ما بنورث من أهالينا لون العين وملامح الوش، إحنا كمان بنورث أوجاعهم. تخيل معايا، لما جدتك كانت حامل في مامتك، البويضة اللي كونت حضرتك بعد سنين كانت موجودة بالفعل جوه رحم الجدة. يعني في 3 أجيال كاملة عاشوا في نفس البيئة. لو الجدة عاشت أيام صعبة، خوف أو فقدان، البصمة بتاعة الوجع ده بتتحفر في الدي ان ايه وبتنتقل من جيل لجيل. يعني الوجع اللي انت شايله النهارده ممكن يكون مجرد ورث استلمته من غير ما تحس. طيب لو الوجع ده مش بتاعنا، ليه احنا اللي بندفع الفاتورة؟ وليه بنشوف عائلات بحالها بتكرر نفس المآسي جيل ورا جيل؟ ده بالظبط اللي هنكشفه في الجزء الثاني. اعملوا فولو واستنوا.